تفتح عينيك، الظلام يحيط بك، الهواء بارد والرطوبة تملأ المكان. أنت مستلق على سرير معدني بارد، الأضواء تومض، أصوات صفارات خافتة في الخلفية تنهض ببطء وتدرك. أنت داخل سفينة فضائية لكنها مهجورة، لا أحد حولك، لا أصوات، لا حركة، فقط الفراغ. تمشي في الممرات، الأبواب نصف مفتوحة، جدران معدنية مغطاة بالغبار والدماء. تحاول أن تتذكر كيف وصلت إلى هنا.